يا ترى شو موطي يا زلمة؟ لو في 14 ونص صار بنايات عند ابو وائل بجوز يكش شوي. انضربت يون، انضربت. تعال تعال شوف، تعال شوف، تعال شوف. الله اكبر، الله اكبر، سقوط طائرة، سقوط طائرة، سقوط طائرة، سقوط طائرة وصواريخ. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، سقوط داريا، الله اكبر، في داريا، الله اكبر. الحمد لله. علي كل شيء تبعتها هيك عم يعملوا كل واحد لحاله. والله كل شيء. يلا.